والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بداية زبادي نشكر المنظمين ونبارك جهودهم ونسأل الله التوفيق لنا جميعا. لا يسعني في هذا المقام إلى أن أبدي شكري الجزيل وامتناني الفائق وتشجيعي الكبير للسيد الدكتور إسماعيل دانغو بارازي. نحن نقول في اللغة البمبارية مثل يقول نينا كنفرد نينا نو بورا أتوبك دو بورا دور فنانا، يعني أن فواتح الأمور هي التي تكمن فيها البركة، هي التي تكمن فيها المفاتيح الحقيقية لفتح المجال لمن سيأتون بعد. ليس من الحسن والجيد أن نحمل شهادات وأن نبدأ ثقافة وعلما ونبقى في دورنا وعلى أسرتنا نائمين دون الإدلاء بشيء يساهم على الأقل في نمو وإثراء ما تعلمناه، فجهده مشكور جدا. أنا في هذا المقام لن أقوم بقراءة لكم كمستمعين، لكن سأبدي رأيي في المسائل الثلاثة الكبرى التي تناولها من خلال الفقرات الثلاثة أو الأقسام الثلاثة لهذا الكتاب. وأقول لكم إن مسألة التعددية اللغوية، الازدواجية، الثنائية اللغوية مسألة تطرح نفسها على الساحة العلمية إجبارا، خاصة على الساحة العلمية اللغوية الإفريقية. فهو يتحدث دكتور إسماعيل عن زميله العشيري، أنا كنت أقرأ العشيري، أذكر أن بحثه الآن بدأ منشورا، رأيت نسخة في المكتبات بفاس في شهر ديسمبر الماضي، وإن كان العمل في الحقيقة أطروحة في البداية. نفس اللمحة أجدها إن أستاذتي التي أشرفت علي les Algériens et leur langue، وهو نفسه يأتي ويتناول المشهد اللغوي في مالي، بالإضافة إلى جهود كبيرة تبذل الآن في جنوب إفريقيا باللغة الإنجليزية طبعا، لكن هناك ترجمات كثيرة لقضايا التعددية اللغوية والثنائية والازدواجية. المهم أن قارتنا غنية باللغات، وهذه اللغات بدلا أن ننظر إليها بأنها أوامر ثقة وأوامر ازدهار وعوامل يعني تداخل اجتماعي، بدأت تخلق مشاكل لدولنا. لابد أنكم تذكرون أنه ذكر في عرضه الآن بعض الدول التي اكتفت حتى باللغات الأجنبية كاللغات الوطنية، بعدها زوجت بين اللغة الغربية واللغة الوطنية تجاوزا ببقية اللغات التي قد تتواجد في دولنا. أنا كتبت عن كل مسألة ملخصا لآرائي. بدأت بالتعريف بالكتاب. أقول يأتي هذا العمل على أولي البكر ليفتح أمام المثقفين والمتخصصين المستعربين بابا ومجالا كبيرا للخوض في الدراسات العلمية اللغوية الحقيقية. علما بأن الدراسات العربية الإسلامية رائجة في بلادنا ومنذ القرون،
وكلنا نعرف المخطوطات والجهود الكبيرة التي بذلت في الدراسات العربية والإسلامية في بلادنا منذ قرون مضت، إلا أننا لم نكن قد شرعنا بعض حقيقة في الدراسات العلمية الحديثة بالعلوم المعاصرة. يعني العلوم العربية الإسلامية موجودة عندنا، لكن المعايير الحديثة التي ينبغي أن نتخذها لم نكن في الحقيقة فيما يخص مجال الدراسات اللغوية لم نكن قد دخلنا في هذا الإطار، واللغة الفرنسية سبقتنا في هذا المجال بأجيال سبقت. الآن هناك في جامعة مالي ما لا يقل عن شخصين متخصصين ولهم درجة البروفيسوراه بالنسبة للدراسات اللغوية، هذا ما لم نجده بعد بالنسبة للغة العربية. أهمية هذا الكتاب يعالج هذا المؤلف قضايا إفريقية لسانية، وهي تمس بؤرة المسألة، هي العمود الفقري لكثير من الكتابات والبحوث، أعني الهوية الإفريقية. أنا شعرت من خلال كتابتي الأخ، وهنا أشير إلى أنه يكتب بلغة رفيعة جدا، لا أقصد من حيث التركيب الدلالي ولا التركيب النحوي ولا التركيب الأسلوبي، لا، لكنه يكتب بلغة اللسانيات، يعني أنه يفهم في هذه المسائل ويعبر بلغة هذه المسائل، وهذا جيد، بمعنى أن هذا الكتاب يستحق قراءته من له باء على الأقل في المبادئ الخاصة بهذا العلم. فتكمن أهمية هذا العمل في أنه مساهمة إفريقية مالية في علاج القضية، يعني قضية الهوية الإفريقية. لماذا؟ لأن اللغة كما يقال هي عبارة عن أكبر جزء من الهوية الإنسانية، بمعنى لا تكون هناك لغة ذكية إلا من شخص ذكي، فإذا كانت هذه الأمة متأخرة فتكون لغتها إذا متأخرة. وخاصية هذا العمل أنه باللغة العربية، ويمثل بذلك رؤية جديدة وفاتحة الخير. الآن في الجزء الثالث من مداخلتي الذي سميته دراسة فنية، قسم المؤلف كتابه إلى أبواب ثلاثة، في كل باب طرح مسألة مهمة يقدم هذه المسائل باستهلال يبين فيه الرؤية، بمعنى حينما تقرأ استهلال الدكتور إسماعيل يعني تكون مطلعا على ما يقصده من خلال العمل، رؤيته بالنسبة للمسألة المطروحة. ففي القسم الأول تناول المشهد اللغوي المالي بالرجوع إلى التعريف بلغتنا وما تلعبه من أدوار في رسم هويتها وعمل في تنميتنا والحفاظ على تاريخنا المجيد، وإلى آخر ذلك من الأبواب التي عالجها. كما ركز في هذا الجزء على قضية حساسة في مسائل علم الإنسانيات المتمثل في التفريق بين الازدواجية والثنائية، في الازدواجية والثنائية. وقراءتنا في هذا المجال أن ننظر إلى القضية من زوايا ثلاثة، وتكون هذه الزوايا مختلفة تماما: الازدواجية ثم الثنائية ثم التعددية. كل هذه المسائل تحتاج إلى وقفات لنفهم مشاكل لغاتنا ولنفهم مشاكلنا ولنبني من خلال الحلول التي نتوصل إليها يعني هوية لأنفسنا أو هوية للغاتنا على الأقل. ومن زاوية أخرى التقاطع اللغوي، التداخل اللغوي، الوظائف التي تؤديها كل هذه اللغات. أنت حينما تتعلم السراغولية تعرف بأن هذه اللغة تكون الأمر الفقري فيها شيئان، أو يكون الأمر الفقري فيها شيئان: التجارة والدين الإسلامي. ينبغي أن تنظر إلى المصطلحات التي تنتج هذه اللغة، لكن
حينما تنظر إلى اللغة مثل اللغة الفلانية تجد فيها كل هذه المبادئ ومبادئ أخرى. نظرا إلى الرقة الجغرافية والبيئة التي يعني تستهلها هذه اللغة. بداية من كاي ربما وصلنا إلى جاو، يعني الفلانيون استوطنوا كل مالي تقريبا بما فيها وصلوا إلى آخر ذلك من المناطق التي يتكلم بها بهذه اللغة. ومن زاوية ثالثة الأسبقية. هذه القضية ليست مهمة تقريبا بالنسبة للغات المستعملة خاصة في الغرب أو في شرق إفريقيا. كلنا نعرف بأن اللغة البربرية أقدم وجودا في غرب إفريقيا أكثر من العربية، لكن العربية أصبحت هي المسيطرة بحكم أنها هي لغة الإدارة، هي لغة المجتمع، هي لغة العبادة إلى آخر ذلك الوظائف التي تلعبها والأدوار التي تلعبها في هذا المجتمع. ثم نسبة الانتشار. ولذلك أخي ربما نتفق في الرؤية، لكن لو استطعنا أن نقول في مالي بلسان بمالي أو لسان منديكي، ونقول أيضا باللسان السونغي، بدلا من أن نقول لغة سونغي أو لغة بمانا. لماذا؟ لأن كلا هاتين اللغتين تحتويان على جزئيات كبرى. بمعنى لو تأخذ لغة السونغي تجد أن منطقة الجو عبارة عن شتات من اللهجات، لكنها تكون بنفسها كتلة قائمة تختلف تماما عن لغة جيني أو لغة توبكتو، وكلهم يشتركون في لسان سنجين واحد. ولذلك لم أرتاح كثيرا حينما وجدت أن لغة بمانا ولغة الماندين يعني لغتان أو أصبحتا في مدرج واحد بمعنى لغة بمانا. بمانا عبارة عن فرق بسيط للغة الماندين. الماندين هي الأكبر والأقدم فعلا. سنأتي. طيب، يقدم لنا مع المؤلف حاجة مالي إلى سياسة لغوية ورؤية واضحة. بعد كل هذه الأدوار وبعد كل هذه الوظائف، وخاصة أنه ركز على الأعمال التي قام بها البشيري، يعني الأفضلية والأسبقية ونسبة التأثير والتأثر بين هذه اللغات. وفي القسم الثاني تناول مسألة التعدد والسياسة في اللغوية في إفريقيا. أنا استغربت جدا لما تناول كل دولة في إفريقيا بهدة، وأشار إلى وضعها اللغوي وسياستها، ثم أشار بعد ذلك إلى نتائج تلك السياسات. لكن أنا أرجو من الإخوة الباحثين، هناك مسألة الهياء في الدراسات، هي أننا غالبا نشعر الهياء بمعنى عدم الانجاز إلى يعني هي أننا نشعر في كثير من الأحايين بأن الغرب هو السبب الأول والأخير لتخلفنا ونحن استقلالنا منذ 50 سنة. الحقيقة أن العلماء أو المثقفين لم يلعبوا أدوارهم الحقيقية، وهي أن الوظائف السياسية العلماء على فارق هم الذين يقومون بها. الوظائف البرلمانية العلماء على فارق هم الذين يقومون بها. أنت يا دكتور إسماعيل مشيت إلى انستيتيوت لام عبد الله باي اكس بنافلا، هناك أعمال جبارة تقريبا في كل اللغات المعترف بها في مالي، لكن أين أثر تلك الأعمال على المجتمع؟ وسنويا تنفق الأموال الباهظة
للورشات لإقامة الورشات وتنظيم الندوات إلى آخر ذلك سنويا لإنثاء اللغات الوطنية والعمل بها، لكن كلها تبقى هبرا على ورق أو ورق في درج انتهى التعليم. إذا في هذا مقالة مارسيل ديكي كيدري بحث في حيثيات هذه القضية اللسانية الشائكة التي لم نستطيع أن نجد لها حلولا ولا أن نستفيد منها على خير ما يرام. يعني تعددنا اللغوي أو الثنائية اللغوية أو الازدواجية اللغوية الإفريقية على أفريقيا لم يستفيدوا منها، لأن كل لغة عبارة عن ثقافة وحضارة قائمة بذاتها إنشاء التعبير. يكاد اللسانيين يتفقون على أن اللغات الذكية تنتمي إلى الأمم الذكية، ولكن في هذه إفريقيا فتعرف الأمم تنوعا لغويا كبيرا مما يجعل أبناء دولة واحدة ذوي ثقافات وحويات متعددة، وهذا ما يؤثر على القارة برمتها. ففي الشمال نجد أمما عربية ذوي ثقافات إسلامية عربية، هذا في حين نجد أن وسط إفريقيا ذو ثقافة تختلف عن ثقافة الأفارقة في شمال إفريقيا من حيث التاريخ ومن حيث التراث ومن حيث الدين حتى ومن حيث المخالفات الاستعمارية وهكذا ذلك لكل الجوانب. لا نستطيع أن نقول للشماليين الأفارقة أن يتخلوا عن العربية لصالح مثلا حوصة أو لصالح بانتو التي هي إحدى اللغات الإفريقية القديمة المؤثرة. طيب، ولذلك أنا أتساءل قائلا ما دمنا لم نجد هوية الإفريقية موحدة فكيف نطمع في اتحاد إفريقي كبير وقوي؟ فإفريقيا العربية وإفريقيا الفرنكوفونية وإفريقيا الأنجلوساكسونية وإفريقيا الليزوفونية، وفوق كل هذه الاعتبارات إفريقيا ذات اللغات المحلية المتعددة، فكيف نلوم هذا الشتات لنكون وحدة؟ أم نترك الحبل على الغار كما يقال، أو نقف مكتوفي الأيدي وتأتينا مشكلة أكبر من كل ذلك؟ تعرفون أن الأفارقة وفدوا إلى أمريكا وإلى أوروبا، الجيل الثالث الآن موجود ويريد أن يرجع إلينا. هذا الجيل الثالث بأية لغة سيرجع؟ ماذا سيأخذ كاللغة؟ هل سنكون مثل ليبيريا بحيث نبتدي إنجليزية مكسرة، أو تعطينا فرنسية تختلف عن الفرنسية التي نحن؟ فلا بد من الاستعداد المسبق لهذا. أسرع وأقول في القسم الثالث يعالج المؤلف عن الموضوعات المهمة في الدراسات اللغوية الحديثة المتمثل في ظاهرة الاغتباط. أنا وهو في بداية التأليف يقول كان ينبغي أن يكون هذا القسم الثالث هو القسم الذي يبدأ به، لا، ولكن وفق جدا لما بدأ بالمشهد اللغوي في مالي، لأن المشهد اللغوي يعطيك رؤية واحدة للمقالة الثالثة التي هي لغة السومي، وأنت تحدثت في المشهد الأول أن تعرفي هذه اللغة وعن القبيلة التي تنتمي إليها. إذا كان عرضك جيدا وتسلسلك موفقا في هذا الجانب، وإن كنت قد خشيت في بداية الأمر بأن تسلسلك قد يكون غير موفق. طيب، ظاهرة الاغتراب ظاهرة لسانية. الاغتراب بذاته ليس فقرا للغة، ليس فقرا للغة، فلكل لغة مواردها الخاصة. الأشياء التي نحن نعبر عنها بلغتنا الإفريقية الحديثة لا وجود لها في اللغات الأوروبية سواء كانت قديمة أو حديثة، والعكس أيضا صحيح. إذا من المستحسن بل من الواجب على اللغات أن تقترب من غيرها، وإن كان علماء المستعارين لا يرضون لنا بأن نستعمل الكلمات الأجنبية في اللغة العربية إلى آخر ذلك بل يريدون منا أن نستعمل لغة عربية فصيحة وقوها وذات أصالة. لكن
اللغة عبارة عن ظاهرة لا يستطيع أحد أن يتحكم فيها ويقول قولوا أو لا تقولوا. التجربة فشلت في هذا المجال. فاللغة تقترض بعضها من بعض، خاصة إذا كانت الكلمة المقترضة غير موجودة في اللغة التي تقترض، أو الكلمة المقترضة أسهل نطقا من اللغة من الكلمة الأصيلة الموجودة في اللغة. إذا نهاية قيل لي بأن الوقت يعني قد داهمنا. ندعو الله سبحانه وتعالى للمؤلف بالمزيد من الصحة وبالمزيد من الجهود إلى أن يصل إن شاء الله إلى مستوى أساتذته الكبار الذين دربوه على هذا المنوال. أنا شعرت بالارتياح الكبير، وإن شاء الله سأفيده بملاحظات خاصة، لكن أود فقط أن أشير إلى شيئين لمن سيقرأ هذا المجال هذا الكتاب. تعريفه للغة الضمان، هو أصاب نقل إلينا ما وجد، وهذا هو الموجود في الساحة. كلمة ما وكن من الأصول التي تثير جدلا في لغة الضمان. كن بمعنى رأس وبمعنى السبب، وكذلك ما أيضا بمعنى ما يعني الإنسان وبمعنى الرب. بمعنى لا يعني الذي رفض ربه، لا، البمرية مبنية على معرفة إله معين، ولذلك لا زال أجدادنا وأعمامنا يحتفظون بأوثاننا الأربعة القديمة نسيبوا، ولا تدخل في القمع إلا وتكون تعترف بإله معين وبمبادئ معينة. بمعنى معرفة الله موجودة في الثقافة البمرية، لكن أنا أقرأ البمرة من خلال شيء واحد، هو أن هذه القبيلة انقطعت من معها، بمعنى من ربها، بمعنى من الملك الذي كان يسيطر عليها، وهو ملك مالي، وأقامت الدولة مستقلة في دو أولا بمعنى في ناحية كل، ثم في سيبو بعد ذلك. وبمعنى أيضا أقرأها من خلال كلمة أخرى، بمعنى الذي عرفها الملك ويحاول أن يجعل من نفسه يعني أن ينسم على جهوده الخاصة. ثاني شيء أود الإشارة اللغة الفلانية لا نقول بأنها مظلومة في هذا البحث الكبير، لكن ينبغي إن شاء الله في المستقبل أن نديرها اهتماما كبيرا، لأن هذه اللغة منتشرة من كائنات إلى بلاد كثيرة، وهي مكونة من شتات مختلف، لكن كلهم يجدون أنفسهم في قالب واحد أو في لسان إفريقي موحد.